السلام عليكم البنات المتتبعات ديالي. قبل ما ندوز معكم لتقديم الطبق، مبروك العواشر، والله يدخل علينا وعليكم هذا الشهر المبارك الرحمن الرحيم بالصحة جيدة وفي أحسن الأحوال، ومبروك العواشر ديالكم، وشكرا لكم على الدعم ديالكم بزاف ليا. الطبق اللي غادي ندير معكم اليوم هو الطبق ديال اللحم. انا درت فيه هنايا الغنمي، كتقدروا ديروا الدجاج، تقدروا ديروا بيبي، تقدروا ديروا اي حاجة بغيتو، الارنب كيف ما كنقولوا، قنيه الا بغيتو ديروها حتى هي. المهم كدير على كل واحد وحسب المستطاع ديالو، انا كنقدم لكم غير الفكرة. درت انايا هنا بطاطا والغنمي، درت الجهة ديال الكتف وشوية من البلاصة ديال الضلعه. العطريه اللي كنحتاجوا ليها ساهله، مكونات بسيطة. هنايا كتشوفوا انا كندير الثومه كنقطعها فوق بطاطا، كتقطعها شرائح صغار كبار، بغيتي تحكيها عليها تحكيها، بغيتي تزيدي عليها شوية سكين جبير تحكيه ديريه. المهم انا هذه هي الطريقة المعتمدة عندي، بطريقة سهلة ومبسطه. هنا ملي درت الثومه كندير انايا الملح. الملح عاوتاني كتبقى على حسب المقدار ديال شحال درتو نتوما ديال اللحم ديال البطاطا. المهم انا كنعطيكم غير فكرة، وكل واحد كيقدر على قد المستطاع ديالو. هنا كنشديت عاوتاني درت البزار، كتشوفوها نتوما كندير نحك عليها البزار دغيا دغيا، كنقلبها باش ندير عليها التوابل ديال البزار من جوج تجويه. اللي كتفرج في القناة ديالي في الاول مرة ما تبخلش عليا بواحد ال like، ودير واحد تبارطاجي وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. هنايا درت انايا ديك المنسمات. المنسمات عندي نقول لكم شنو دايرة فيهم، لان مكرمة كنكرمهم انايا في الظل. دايرة فيها السالمية، le romarin كيف ما كنقولوا اكليل الجبل، كدير فيها ديك مرد الدوش، زعيطره، اي حاجة بغيتي ديرها عندك. كي قلت لك انا بغيتي تحك عليها غير البزار ودير زعيطره وشوية ديال سكينجبير محكوك كديرو، والسالميه. المنسمات كتبقى على حساب، ولكن المهم اللي كندير انا دائما كندير هاد السالمية واكليل الجبل وزعيطره ومرد الدوش. صافي هنايا ملي درت عليهم ديك التوابل وديك الاعشاب المنسمه، غادي نغطيهم بواحد papier cellophane ونخليهم باش يتشربوا ديك اللقمة. في هاد اللحظة انا ما درت شفتو، ما درت لا زيت لا والو، باش داك اللحم وبطاطا يشربوا لقامه مزيان ويجيو منسمين مزيان بديك العطريه والمنسمات. هنا ملي كنديرهم كنغطيهم كنخليهم واحد جهد ساعة، تقدروا تخليهم غير ربع ساعة ماشي مشكل. في هذا الوقت من قبل ما نديرهم في هذه كنشعلوا الفران. الا كان عندكم الفران ديال الغاز كتشعلوه غير من التحت حتى كيسخن مزيان، ما كديروش شي عافية مجهده، عافية متوسطه. كان عندكم الفران الكهربائي كتسخنوه على 180 درجه من الفوق ومن التحت، اولا الا كان عندكم تا هو غير من التحت كتسخنوه من التحت. كان عندكم ديال المروحة راه كتسخنوه على 180 حتى هوايا. ملي بدات داك الوقت ديال فاش خليتو دار la marinade، هي من بعد قبل ما ندخلهم الفران، هي فاش كندير انا شوية ديال الزيت. انا درت هنا زيت الزيتون، كتقدروا ديروا زيت الزيتون بوحدها، كتقدروا ديروا زيت الزيتون وزيت المائدة، داكشي اللي موجود عندكم. هنا كنشدو عاوتاني كندخل فيه شوية ديال الزيت، كنستف واحد الطاوه اللي درت ليها انا داك ورق الفرن. هنايا كتشوفوا طريقه سهلة مبسطة، الفيديو شارح كيشرح زعما شارح راسو مزيان، ما كتحتاجيش لشي حوايج بزاف، شي تعليقات بزاف. هنا كنستفو بطاطا حتى هي، كندخل انا كلشي، كندير كلشي في مرة واحدة في الفران، بطاطا واللحم لان اللحم طري بزاف. درتو الدجاج غديروا نفس الشيء، غادي ديروا حتى هو الدجاج مقطع طريفات. الدجاج تديروا معاه سكينجبير ولا بدا شوية ديال السكينجبير لا بغيتو، كينسمو حتى هو كيعطي واحد النسمه زوينة. ولا درت انا الدجاج كندير معاه حتى شي معلقه ديال الموطارد الا بغيتو ديروها ديال الخردل، كتجي زوينة مع الدجاج. صافي هنايا ستفت انايا ديك الثومه، دخلت كلشي داك البطاطا واللحم والثومه وداك اللقامه كلها اللي درتهم في هاد الطاوه. هنايا غادي تشوفوها نتوما كي كتشوفوا. غنشد واحد الورق ديال الطي، غادي نفزقو ونسقطرو مزيان من الماء ديال اللي فيه، وغادي نكمشو غادي نغطي به، لان في داك باش ما يتحمرش ليا بزاف، من لان هنايا انا درت الفران ديال المروحة 180 باش ما يتحمرش ليا من الفوق هو الاول. المهم ملي درتو في الفران كياخذ تقريبا شي 45 دقيقة، ولا كيقدر ياخذ لك حتى ساعة الا بغيتي تنقصي الفران. هنا كتشوفوا هو كيجي محمر، كيجي غزال. اللحم اللي كتكونوا كطيبوا فيه ملي كدوز ديك نص ساعة كتشوفوا الا دخل فيه الطياب، كتحيدوا داك ورق الطهي صافي، وكتخليوه يتحمر من جوج جوايه. شفتوا عاوتاني من في المدة ديال الطهي ما تحمرش لكم من التحت، تحمر غير من الفوق، كتقلبوه كيتحمر كيجي مزيان. هنا كتشوفوه ملي طاب بالصحة والراحة، وما تتصوروش كي جا بنين وجا غزال. المهم كيستغرق واحد من ديك 50 دقيقة حتى لواحد الساعة كاع. بعد الخطرات كتقدروا تنقصوا الفران في المدة ديال الطيب باش كيجي داك الطيب مزيان على خاطرو. شكرا للدعم ديالكم وشكرا لكم بزاف، ومبروك العواشر. كنقول لكم رمضان مبارك سعيد، والله يدخلوا بالصحة والسلامة على جميع المسلمين وعليكم تنتم المتبعات ديالي. وما تنساوش ديروا واحد j'aime وتسجلوا في اللي ما مسجلاش في القناة ديالي تسجل، ودير واحد ال like وواحد التعليق وتقول شنو كي جاها هاد الطبق. وشكرا لكم بزاف بزاف على المتابعة ديالكم، وتفرجوا في الفيديو حتى الاخر وغادي تقولوا غادي تشوفوا كي كيجي. هنا صافي هنايا درت واحد التبصيل ديال التقديم غير باش نوريكم. وهنا غادي نوريكم واحد الطريف، شوفوا كي كيجي من الداخل كيبقى rose، كيبقى اللحم ديالو rose مزيان وكيجي رطب بزاف. وهنايا ها نتوما غادي نوريكم واحد الطريف ديال اللحيمه حتى هو كي كيجي محمر مزيان، كيجي بنين وبالصحه والراحة. ونتمنى نلقاكم في فيديو مقبل ان شاء الله الرحمن الرحيمين في احسن الاحوال. وشكرا لكم بزاف ومبروك العواشر.